بسم الله الرحمن الرحيم قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني
فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي قال هذا من فضل ربي فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ليبلوني أشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني